يابا. ها. انطينا حق عشا، جوعانين ناكل. ابشر ابشر ابو نجم، ابشر. شنو تريد؟ وقف تنشوف ايش قد بجيب. هاك هو ما بالله 3000. ايه. هاك روح جيب دحق، ما لا تجيب شيء يكون يريد طبخ. ها اليوم الغاز ب7000، ما جبنا لا غاز ولا شيء، صار نهارين ما في طبخ ناكل. هات جيب بيهن بندوره، والله اني زاد جوعان. دحق جيب بندوره ناكلها هيشت على خبز بدون طبخ وبدون ما بين خلص القصيده تكون جيت. يلا. صار لها 10 سنين ما ترضى تنحل، نص الشعب مات والنص الآخر مل. صار لنا 10 سنين ضقنا الأمرين، عيشة رزالة وذل ما بين هين وهين. صار لنا 10 سنين تلعب لعب بينا، صرنا ميراث الدول يا حيف تالينا. صار لنا 10 سنين لا كهرباء ولا مي، كل 6 7 حزب والأخ يقتل خي. صار لنا 10 سنين شاخت علينا شيوخ، ضحكة القادة البخت والصايع الملخوخ. صار لها 10 سنين ما تنطي فتشة، وطلعت علينا اشكال من جودتشة. حلو تمام. صار لها 10 سنين ما تفعل تهدي، كل الوعود طلعت اعلاك مصدي. صار لها 10 سنين قرشين ما تساوي، الذيب هرج وبطل والدور للواوي. صار لها 10 سنين دجل وأكاذيب، وعلينا ويلش قد انحكت ملاعيب. صار لها 10 سنين تموت سورية، ولسه عجليل البخت يريد حرية. الله لنعن أبوك على أبو الحرية يا كلب. تمام. هاك يابا. ايش بيك؟ ما افعل، يقول كيلو البندورة حقه 6000. يا لطيف، علاش 6000؟ الله أكبر خيو، عشان ما نريد نتعشى احنا. يا الله يا الله أكبر، هالبلد هاي ما ضل بيها شيء. الله 3000 ما عاد يجيبن شيء. طيب روح ارجع عليه وقول له خيو شنو أرخص شيء، شنو أرخص شيء يعطيني. سألته. شيء يقول. يقول أرخص شيء المواطن. المواطن. إيه خلص هاك روح جيب لنا مواطن وتعال اشتري لنا مواطن، جيبه تنتعشى بيه. خيو داح جواد، جيبوا مواطن سمين يكون دسم، ها مو جيب لي مثلي عايف حاله.